تعالوا مع بعض النهاردة نعمل حلو سهل وسريع، ومكونات موجودة في كل بيت، وطريقة تحضيره سهلة جدا ومش بتاخد وقت خالص، في 10 دقايق وبتكون جاهزة. هنعمل مع بعض النهاردة العزازية الدمياطي. شايفين طالع معانا تحفة. طبعا العزازية مشهورة بيها جدا، حلويات دمياط، وبنجيبها مخصوص بالطلب. العزازية تعتبر مكوناتها بسيطة جدا، هو مكونين 2 بس، المكرونة واللبن. لكن سر العزازية في طريقة التحضير والتسوية، ده اللي هنعرفه مع بعض النهاردة. شايفين لونها طالع تحفة. بس قبل ما نبدأ في الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس. ويلا نبدأ في الفيديو ونشوف عملناها ازاي، ونقول بسم الله. اول حاجة معايا حلة على النار فيها 3 كوبايات من المية. اول ما المية تغلي معايا هضيف عليها كوباية من المكرونة، اي نوع مكرونة، مش لازم النوع اللي استعملته. ممكن نستعمل مكرونة سباكيتي، ممكن نستعمل شعرية، المتاح عندك، مش هيأثر في الوصفة خالص. هسيبها على النار، هقلبها واسيبها تقريبا 10 دقايق او ربع ساعة. انا عايزة المكرونة تستوي كويس قوي لدرجة ان هي تتهري. اول ما المكرونة استوت معايا وبقت معايا بالشكل ده، مش هصفيها، انا عايزة المية بتاعتها لاني محتاجة النشا. هغطي عليها واسيبها تتشرب المية. وهنا بعد ما اتشربت المية حطيتها كده في الخلاط، وهضيف عليها كوباية من السكر وظرف من الفانيليا، بس للأسف ما تصورش، ومعايا لتر من اللبن. هضيفه كده على المكرونة وهضربها كويس قوي. انا عايزاها تتخلط كويس قوي مع اللبن والسكر لدرجة ان المكرونة تختفي ويبقى القوام كريمي معانا كده. هنا ضربتها كويس قوي، المكونات اتخلطت كويس قوي. هضيفهم في حلة على النار واقلب فيهم لحد المكرونة ما تغلي معانا وتستوي. هستمر كده في التقليب عشان ما تلسعش معانا او تعمل كتل، ويبقى القوام كريمي. هفضل اقلب فيها كده لحد ما تبتدي تغلي كده زي ما انتم شايفين، والقوام ابتدى يتقل كده. المكرونة استوت معانا وبقت جاهزة. شايفين زي قوام المهلبية كده. كده خلاص هطفي عليها النار، ومعايا صينية فرن دهنتها كويس قوي بالسمنة، وهنزل بالمكرونة كده وهي سخنة. وهسيبها كده على الرخامة لمدة ساعتين لحد ما تتمسك كويس قوي، او احطها في التلاجة لمدة نص ساعة لحد ما تبرد معانا وتبقى ماسكة نفسها كده. هنا خلاص كده بردت، والمكرونة بقت ماسكة نفسها وجمدت كده شوية. معايا هنا معلقتين من العسل الابيض، هبتدي ادهن وش المكرونة كده. هدهن كل المكرونة بالعسل، لو مش متاح عسل ممكن معلقتين من السمنة. هدهن وش المكرونة بيها كده. وكده بعد ما دهنتها بالعسل هدخلها الفرن على الرف الوسط 5 دقايق من تحت، وبعدين هطفي ولا الشواية لحد ما تاخد معايا اللون ده. وهنا بعد ما تخرجتها من الفرن شايفين لونها تحفة، والعسل مديها لون تحفة. وزي ما قلنا لو مفيش عسل ندهنها كويس قوي بالسمنة لحد ما تبقى معانا بالشكل ده. شايفين طالعه معانا تحفة، واخدة لون تحفة، لونها حلو قوي وقوامها متماسك. هنا بقى قطعتها بعد ما بردت، لازم نسيبها تبرد كويس قوي قبل ما نقطعها عشان تبقى معانا بالقوام والتماسك ده، ويبقى سهل ان احنا نقطعها كده. شايفين بجد طعمها تحفة، جربوها هتعجبكم. وبالطريقة دي هتبطلوا تشتروها من بره، لان طبعا في البيت احلى كتير. يا رب فيديو النهاردة يكون عجبكم ويكون استفدتوا منه، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم.